هاي، ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في الحلقة الخامسة من سلسلة المصري الاصلي. لان الترطيب جزء مهم مننا وجزء مهم من العناية بالبشرة بتاعتنا، ما ينفعش ابدا ان احنا نتجاهله في اي وقت من الاوقات، سواء كان في الصيف او في الشتاء او في الربيع او في الخريف. لازم نهتم بالترطيب جدا. علشان كده انا النهاردة جربت الهاند كريم ده من اماندا. اللاين ده فيه منه كذا نوع هاند كريم، فانا جربت اللي هو للبشرة الحساسة، اللي هو الروايح فيه مبتبقاش موجودة تقريبا، وحتى لو موجودة مش بتأثر قوي على البشرة الحساسة. فتعالى اقولكوا على مكوناته. من المكونات اللي مكتوبة عليه انه فيه جليسرين وفازلين وزبدة الشيا وفيتامين اي، وكمان مستخلص الورد. وما تحسوش عشان هو مكتوب عليه البشرة الحساسة في مستخلص ورد ان هو هيبقى في ريحة مزعجة خالص، الريحة مش مزعجة تماما. من المميزات اللي فيه انه بجد بيمتص بسهولة جدا، مش بحتاج ان انا احط كمية كبيرة منه، لا كمية قليلة منه او كمية صغيرة منه بتفرد على الايد كلها وبترطب الايد كلها بشكل كويس. يعني انا كمان في الفيديو حاطة كمية اكبر، في العادة بحط اقل من كده علشان هو بجد الايد بتمتصه بسرعة جدا. زي ما انتوا شايفين اول ما فردته على ايدي هو قلب جل، ما قلبش كريم، ما دهننش. فبصراحة هو كريم حلو جدا جدا، وسعره حلو قوي كمان. كمان في حاجة لطيفة قوي، انا مش عارفة هي باينة عندكم في الفيديو ولا لأ، بس هو انا اول ما بحط الكريم ده على ايدي بعدين في الضوء بلاقي فيه كده زي حبيبات بتلمع، فبجد دي حاجة لطيفة قوي. من الحاجات المزعجة ان انا لما جبته ما لقيتوش مليان على اخره، هو المفروض بيبقى مليان كله لحد هنا، انا لقيته مليان لحد هنا بس. ليه؟ معرفش، كانت حاجة غريبة بالنسبة لي بصراحة يعني. وبس بكده يبقى خلص الريفيو بتاعنا. اتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا، ولو عايزيني اعمل ريفيو عن اي حاجة متنسوش تكتبولي في الكومنتات. باي.